السلام عليكم خاوتي، جيتكم اليوم فيديو جديد بعد غياب طويل طويل. على بالي باللي طولت عليكم، على بالي. جيتكم فيديو هايل، ما تنساوش برك ديرونا j'aime الفيديو توصلوها ل 30 الف اعجاب وتشتركونا في القناة، ما بقاش على مليون مشترك ان شاء الله يا ربي. بلا ما نطول عليكم، فرجه ممتعة. résultat تاع ال bac، résultat تاع الباك، ربي. الحمد لله يا ربي، مازال الحمد لله يا ربي. حورية وآية وحنان وجميلة وكريمة جارة بنت خالي حليم ثاني ما ننساهاش. وش بيك يا ماما؟ اخي لاباس عليك يا ماما؟ اصبر يا ولدي، ما تقاطعنيش، اصبر نكمل الحساب. déjà فزدت لي الحساب، هاك فزدت لي الحساب. تعوى الحساب هذا ماما، تعوى الحساب هذا. ما تقولي ليش صورتيها سحر وشعوذة. ماشي السحور ولدي العزيز، ماشي السحور، انا قاعد نحسب في النساء اللي راح نعرفهم في الباك تاعك تدي. اصبري اصبري اصبري، ما تقولي ليش الكاطو اللي كنتي طيبي فيه الايامات هذو والعرضه اللي راكي ديري فيها درك تاع الباك تاعي انا، وكون ما نجيبش انا الباك تاعي كيفاه ديري؟ هذيك خمم فيها انت كي ما تجيبش الباك، مش حنا عام كامل نتعبوا عليك، نسهروا على جالك، نسلكوا لك les cours، نطيب ندير ندير، ومع الاخر ما تديريش الباك. خمم فيها انت كي ما تديش واش يصرالك. A few moments later. بابا بابا، كون سمير حتى سنة يزيد ما يديش الباك، ما دير والو بابا، ما تضربوش، ما تحوزش من الدار بابا. كيفاش مشموش؟ صافي 10 ملايين تاع les cours اللي خلصتهم له كامل يروحوا باطل. انت مهبول وقيله. اذا دا الباك اللهم بارك، اذا ما داش الباك راح يخلصها غالية، صدقني غير يخلصها غالية. و déjà راني موجد له مفاجاة تهبل اذا ما داش الباك. الذين يمثلون العزة في جباهنا. شوفوا يما بابا، اذا ديت الباك الحمد لله يا ربي، واذا ما ديتش الباك اني راح نبقى نحبكم في زوز، تسمى الباك ما يديرهاش بيناتنا يما بابا. شوف شوف بابا، وخايف خايف وقاعد يرجف بابا، هو على بالو بروحه بلي موش حيدي الباك وما حبش يقول لنا بركة. يعني في وقت الكلام. شوف انت ما تزيدش عليا، اللي فيا يكفيني، ما تزيدش عليا. سمير سمير ازرب، شوف كي ديت ما تقلقنيش، la tension راهي طالعه تزرب. انا راح نشوفها بابا، راح نشوف. يا ربي جيب الخير، يا ربي جيب الخير، يا ربي جيب الخير، يا ربي جيب الخير. وهضر سمير، هضر وليدي كي تهديت، السكر راه طلع لي يزرب. ديت 5.95. ما ديتش يا وليدي العزيز، ما ديتش، الله غالب، ماهيش مكتبت لك. مرة أخرى إن شاء الله يا ربي، ماهيش نهاية العالم وليدي العزيز، الله غالب. صح بابا، صح صح، عندك الحق بابا. اصبر اصبر، ما قلقتش عليا بابا وما غضبتش، صح بابا. مانيش غضبان وقلقان منك، كي عاد راح نتهنى منك وراح نبعثك للعسكر، راح نتهنى من مصاريف كبيرة. الحمد لله يا ربي التهنية منك. لا لا يا وليدي العزيز، لا لا، ما غضبتش وما قلقتش، عادي جدا normal، الله غالب ماهيش مكتبة، ما ديتش ما ديتش. سبحان الله العظيم، ما قلقش عليا وما غضبش عليا وانا ما ديتش الباك. اواه تبان لي ماكش بابا انت، ولا كش ما طاحت حاجة على راسك وفقدت الذاكرة، ولا كش ما كاين ولا. mais بصح راني موجد لك مفاجاة كبيرة راح تفرحك وليدي العزيز. دقيقة برك، دقيقة نجيبها لك ونجي. A few moments later. جات المفاجاة تاعك وليدي سمير. هيا نوض تشوف حل الباب دوك تشوف المفاجاة تاعك وليدي سمير. راني نايض بابا، راني نايض. السلام عليكم، معك الدرك الوطني. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضلوا تفضلوا. جينا باش نديو سمير بالحوافر باش يأدي الخدمة الوطنية تاعو. سمير بابا، سمير بابا، سمير سمير.